موطن الأمجاد للشاعر يزيد بن عبد العزيز الغنيم. حماك الله يا أرض الرسالة ومهدا للأصالة والعدالة، حماك الله يا أرض الرسالة ومهدا للأصالة والعدالة، رزقت الخير من رب كريم بحكم الشرع أحكمت اعتداله، رسمت المجد عهدا بعد عهد بها رايات من أرسوا رحاله، يد اليمنى تبادر بامتنان ومن ينسى يذكره مآله، رؤوسا بالعدا تجتاب شوكا ونحن نجوب أصناف الجزالة، ولسنا من دعاة الحرب نحن ومن يبدأ سيلقى ما بداله، ولن نرضى بمجد دون مجد طموحا من ينادي في مقاله، عنانا للغمائم هو دربي ومن يعزم سيلقى ما غداله، ألا يا موطن الأمجاد عزا لأنت لشمس هذا الكون هالة، ألا يا موطن الأمجاد عزا لأنت لشمس هذا الكون هالة.